اذا كنتم محتارين بالغدا ايش راح تاكلون، فراح ادليكم على هذا المطعم، يسوي لكم اطيب تمن وقيمه نجفيه ببغداد كلها. مبدئيا يطبخون التمن على طريقتهم الخاصة بالهيل والزعفران، الصراحة طعمه حيل طيب ورهيب، ويشتغلون لحومهم كلها عراقي خالص، وتقدرون تدخلون للمطبخ وتتاكدون من اللحم مالتهم. تنطبخ القيمة مالتهم اكثر من 13 ساعة وعلى نار كلش هادئة، بحيث تطلع لكم قيمة نجفيه عالوتشيه. اما معشوقه الجماهير الحكاكه ضروري تطلبوها اذا كانت متوفرة عندهم. المقبلات راح تنزل لكم كلها مجاني، وعندهم الصوانة تفيدكم بلماتكم ويا الاصدقاء، وعندهم هاي الصينية اللي قدامكم سعرها 10,000، تكفي تقريبا 4 نفرات. الصراحة القيمة طعمها كلش طيب، ومباشرة بس تاكلها تذكرك بايام محرم. اول مطعم بالعراق يقدم القيمة النجفيه والاجنحه العراقية مكان واحد. وبالجديد ضايف لكم الاجنحة والعرايس والدجاج المسحب، وتخيلوا وياي 4 اجنحة بس ب 3000 دينار، تجي وياها المقبلات المجانية والخبز الحار. عنوانهم راح يكون الطالبيه فلكه 3 و8، راح تجون تجربوهم وكلش راح يعجبكم. انا عمر حلمي، واذا حبيتوا تستكشفون كل شيء حلو بالعراق تابعوني.